والى جانبي يعني عن جد يلي خلف ممات اولاده لزاهي الحلو، يلي هو اكيد مسؤول عن موركس دور صار له اكثر من 25 سنة، مع ريكاردو الكبير وماتيو. شو حلوين عن جد طالعين لبيكم. مساء الخير اول شيء لك. اذا بدك تعطي جائزة لمين تحب تعطيها؟ لمين بحب اعطيها؟ هلا انا اكيد جيلي ربينا نحن مع اكيد ال social media، واكيد يعني صرنا قريبين من العالم ال West مثلا، ال westerns، ان كان امريكان ان كان اوروبية. هلا انا اكيد هلا لبنان، بلبنان موركس دور كثير معروف ان كان بلبنان او كان عربيا، بس انا بحب بعد اكثر اعطي نهضة عالمية واعطي مثلا جوائز ل مثلا Hollywood actors او مطربين معروفين عالميا. يعني هلا اذا بتعطيني اسم صعب اقول لك، بس لا، السؤال صعب. سؤال كثير صعب، ايه بس غيرك جاوب. انا صراحة بحب كثير ك music، مثلا في Empire of the Sun، صراحة عم بيعملوا spectacle كثير حلوين وعم بيعملوا shows رائعين، وال music تبعهم مع الوقت كثير ترسخت براس العالم، ف مثلا انا هول بقدرهم يطلع لهم جايزة. يعني ان شاء الله خير، اكيد بنشوفك بكره اكيد عم تعمل هذا الشيء. شو بتحب تقول لوالدك؟ كلمة سريعة. اكيد بيو حبيبي زاهي الحلو، انا فخور فيك وانا اكيد ناوي امشي بخطاك، و يعني اكيد 25 سنة مغامرات اسمهم يعني، وان شاء الله الشعب اللبناني اكيد يعجبه this evening، وكمان الشعب العربي والعالم. شكرا لك، يا رب نشوف هالنجاحات والاستمرارية. شكرا لك.